السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم، تحياتي لكاع المتابعين والمتابعات الاوفياء ديال هذه صفحه رشيد برايس. مرحبا اللي مازال ما دارش ابوني فضلا وليس امرا. شكرا للناس اللي ابوناو واللي مازال كيابوني، وشكرا لكم على الدعم ديالكم وعلى المتابعه ديالكم. نتكلموا على مباراه اللي جرات بين وداد الامه وشباب السوالم، مباراه اللي كانت المباراه الاخيره اللي ما تجراش بحكم ان فريق وداد الامه كان في غينيا لعب مع حافيه كوناكري وجاب تعادل 1-1. هنا المباراه اللي كنا قلنا اللي كانت باقيه او اللي الاخيره اللي ما تجراش عند الدور الثالثه جرات ما بين الوداد وشباب السوالم. مركب محمد خامس، الوداد جرى مباراه محروم بالجماهير ديالو، بالمناسبه اللي كانت معاقبه لانه شعلت بعض الشروط الاصطناعيه بمباراه ديال الشباب المحمديه. هنا كنتمنوا من الجماهير باش مره اخرى ما يحاولوش يخليوا الفريق ديالهم يلعب بدون جمهور ويتحرم من المال ويتحرم من التشجيعات ديالهم. نتكلموا على اللقاء ككل، اللقاء اللي كان ممل، اللقاء اللي كان ضعيف، اللقاء اللي ما كان فيه لا فرجه لا والو، كان ممل الى اقصى درجه. والسبب الجماهير الوداديه كتحمل المسؤوليه للمدرب، اللي رغم فاز مباراه على المحمديه 3-2 ولكن بدون اقناع، هزيمه ضد الفتح الرياضي الرباطي هنا في مركب محمد خامس. هذه المباراه اللي جراوها وكان الاداء ضعيف، يعني فريق الوداد كيقدم اداء اللي ما هواش اداء اللي مع هذا المدرب عادل رمزي اللي كل جماهير يعني كتكلم وكتقول بانه راه يعني كطالب بالرحيل ديالو. يعني حنا دابا كنتكلموا وكنقولوا وقدروا نشوف الصف ديال الجماهير اللي مازال باغا المدرب مازال ربما يبقى، ولكن يحسن من الاداء ديال الفريق، يشوف طرق اخرى. ايوه يعني ما بغيناش الفريق يدخل ديك الدوامه ديال تغيير المدربين من بدايه الموسم، اول الموسم. يعني شفنا الموسم الفارط التغيير ديال المدربين، ما بغيناش الفريق وداد يدخل في هذه الدوامه عاوتاني ويبدا يغير مدربين. المهم جميع الجماهير الوداديه كتحمل المسؤوليه المدرب وكتحمل المسؤوليه الرئيس اللي ما دارش بعض الانتدابات اللي كانت امس الحاجه لها. والمدرب راه غادي يرجع للرئيس وغادي يحمل المسؤوليه ديالها بانه راه ما لباش ليه الرغبه ديالو، لانه كان كيطالب مهاجم. شفنا المهاجمين اللي دابا عند الوداد، لا سامبو لا الشرقي البحري، محدودين، يعني تضييع ديال الفرص اللي سانحه التسجيل. شفنا سامبو بعض الفرص اللي ربما تا داك يعني تا القذافات او يعني ما عندوش. هذا اللاعب هذا بان بانه محدود. تقدروا تقولوا في دي كومونتير هو هداف ديال الموسم الماضي، ولكن راه كان هداف، ولكن وكان لاعب اخر غادي يسجل اكثر من ديك الاهداف اللي يعني كيضيع اهداف اللي سهله ولكن ما كيسجل صعيبه. نقدروا نقولوا بحال ما هو الشرقي البحري اللعاب اللي جا، ولكن هذه هي السياسه ديال التعاقد مع لاعبين، يعني التعاقد مع لاعبين اللي هما منتهى لهم العقده ديالهم او لا هكا الاحرار. ملي كتعاقد مع لاعبين احرار راه هنا هذه الضريبه ديالها. جبتي الشرقي البحري اللاعب حر، جبتي الركراكي المدافع كان بركان اللاعب حر، يعني اللاعبين اللي كتجيبهم احرار. ولكن هو حنا الركراكي جا ما كيلعبش، هو بعض اللاعبين اللي جاو ما كيلعبوش. هنا المدرب عنده الدور ديالو، الرئيس قلنا عنده الدور ديالو اللي جاب بعض اللاعبين وما جابش لاعبين. كانوا كيطالبوا الجماهير الوداديه بمهاجم كبير، ما تمش التلبيه ديالو. المدافع شفنا يعني المدرب في هذه المباراه هذه قدروا الدفاع ما نقولوش بانه راه كان عنده شي دور كسب، لانه الدفاع في هذه المباراه كان مرتاح. الحارس بالمناسبه شفنا حارس اللي هو المهدي مفتاح، هو اللي كان في المباراه اللي كان حرص هذه المباراه هذه. الاداء ديالو كان ثابت، كان رزين، رغم انه كانت قله ديال المحاولات من الفريق ديال شباب السوالم. هنا جماهير دابا جماهير الوداد كتذوق ناقوس خطر بخصوص الفريق ديالها. يعني الفريق رغم انه دابا هو عنده ستة ديال النقاط في البطوله وكيحتل الصف الخامس، عنده مباراه في الدور التمهيدي
ديال العصبه ثاني دورتموندي جاب نتيجه ايجابيه 1-1 من ضد حافيه كوناكري 1-1، ولكن راه باقي مباراه اياب. الا كان هذا الاداء ولا كانت القراءه ديال المدرب ديال حافيه كوناكري واللي قال لك غادي يجي للدار البيضاء ويحاول باش يفوز على الوداد، يعني كتبان بان الوداد راه النيفو ديالها هابط، غادا في واحد الخط اللي هو تنازلي، ما غاداش في خط تصاعدي. ذاك الفريق اللي هو كان كيخوف خصوم كيبان دابا انه فريق اللي ربما كيبان سهل لبعض الفرق. نتمنوا من المدرب اولا من المكونات ديال الوداد كامله باش تحاول تلم صوف او تحاول ترجع داك الاسم ديال العائله، لان بان الاسم ديال العائله هو بدا كيهبط. ونتمنوا من المدرب يحاول يصحح ما يمكن تصحيح. يعني نتمناو من الفريق ككل اولا من الرئيس اولا من يعني المكتب ككل يشوف يديروا جلسه مع المدرب، يعني يتكلموا انه ياخذ بعين الاعتبار راه الجماهير راه ما مرتاحاش الاداء ديال الجماهير الوداديه، ما مرتاحاش الاداء ديال الفريق، ما مرتاحاش الطريقه اللي كيشتغل بها المدرب. ونتمناو حتى من اللاعبين، راه هاد اللاعبين اللي هما امثال جبران راه النيفو ديالو ناقص. عطيه الله ماشي ديك عطيه الله اللي كتشوف مع المنتخب، يعني الجماهير كتبغي تشوف عطيه الله ديال المنتخب، ماشي عطيه الله يعني مع المنتخب كيكون عطيه الله واحد اخر. يعني الاداء ديال بعض اللاعبين وحتى ديك الفريق قار باقي ما كيشوفوش، يعني فريق قار، يعني الجماهير تمنى تشوف فريق اللي هو اولا التشكيله اللي قاره، التشكيله اللي دائما اولا يحفظوها، يعني دائما دابا في وسط الميدان مره اسماعيل المترجي، مره حيمود، مره يعني كيشوفوا جوج لاعبين ديال الارتكاز اللي هو الدراوي وجبران. المهم الاداء ما كيشرفش لا الاسم الوداد. نتمنوا من المدرب يغير الطريقه. كان فوز ضد على شباب السوانم 1-0 وتا اخر انفاس، ولكن هذا الفوز اللي كان من رحم المعاناه، يعني فوز اللي غير مقنع، فوز اللي خلى كل مكونات الوداد جماهيريا يعني غير راضيه لهذا الفوز هذا. يعني كان بعض لانه مثل هذه الفرق كيفوزوا عليهم بالسهل، هذا الشيء اللي نقدر نقولوا. المهم تحياتي لاي واحد كان غيشوف معنا هذا الفيديو هذا، نتمنوا بارطاج ونتمنوا تفاعلوا معنا بالكومونتير. تحياتي لكم والسلام عليكم.